حبيته. رح نحكي سر هلا شو؟ على الشاشة. هذه البنت اللي شفتوها بكل هالأعمال مع كبار الفنانين العرب، إذاعة، تلفزيون، تمثيل، تقديم، سينما، قبل ما تطلع على الهوا شو عملتي؟ شو عملت؟ شو عملتي؟ أنا عم بسألك شو عملتي؟ بقرأ قرآن قبل ما أطلع على الهوا بصراحة، ضروري يعني.